اللهم لك الحمد على بلوغ شهر رمضان. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحبه وترضاه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم اجعلنا ممن يصومه ويقومه إيمانا واحتسابا يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. اللهم اجعله شهر عز ونصر وتمكين للإسلام والمسلمين. اللهم إن لنا إخوانا في هذا الشهر الكريم مسهم الضر وأنت أرحم الراحمين.